خلاص راني وصلت، راني وصلت يا خا. الصفرة هذه. صاي وشفت تروح قدم عندي هنا وقاري. هيا d'accord، هيا وصلت، راني وصلت. هيا d'accord، إيه، تعيش بني. هلا هلا هلا، مرحبا بيك. واش راك؟ لاباس؟ والله يهنيك، لاباس. لاباس. الحمد لله، يسكسي عليك الخير. مازالت البركة. يا الحاج. ربي لاباس؟ يسترك. ça va امورك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله، الله يعيشك. مرحبا بيك. يسلمك. شوف، الدار ما لياش انا وليد جيجل على كل يا حال. خويا مرحبا بالجميع. الله يسلمك، ربي يعيشك. شوف، انا نخدم على برا بزاف وبزاف، البرانيه راهم يتصلوا بيا يقولوا إيه. لي يا حسين شوف لنا الدار نقية وكذا والاخر. ايه الله انا كي يبارك. لقيت ال numéro تاعك في الاخر في la page هاني عيط عيطت لي. لك، قلت ماذا بيا نجي نشوف هنايا الدار الا الله. عجبتني. لا لا، ماشي لا عجبت، انت روح اطلع وشوف اللي يكسدوا ليك. يا خويا انا ماذا بيا تحمر لي وجهي. نحمر لك وجهك اخويا نقدروا نضربوا حسين. عليها طلع. يلا تفضل. هاي. مرحبا بك هاي. عندنا، هاي. عايش خويا. إلي. الله يسلمك. اصبر على الطوموبيل، ما عندكمش وين قاريوها هنايا؟ قاري على راس الطوموبيل، هنا عندي ست كاميرات دايرة بالدار ديالي. هاني يا حسين خويا، هيا برك تبعني، كاميرا كاينه. هذه هي هذه هي في هاي يا شيت خويا. الطوموبيل علاوي. هاي هاي. قريبه هات. بسم الله. ها وصلنا في السلام عليكم. سلام عليكم عمي عمان، هذا هو مول الدار. واش هذا؟ لاباس؟ راكم مليح عزيز؟ والله نعمه. الحمد لله. لاباس، الله يبارك. مرحبا بك. الله يسلمك. هاي زارتنا بارك إيه. بسم الله، هاي الدار حسين. الله يبارك. هذه هات تشوف هذا هذه حاجة، ال climatiseur يمشي، كل شيء جديد، كل شيء ما شاء الله. هذه F2. F2 هذه كاينه هذه وكاينه هذه منها. زيد أربعة. هسه نضربوا طلع عليها deuxième. Deuxième chambre هذه. هذه ال deuxième chambre. صح. عندنا التلفزيون، عندنا ال climatiseur، عندنا شوف les bancs كيفاه، كل شيء نظيف، كل شيء جديد. الله يبارك، انا نشوف climatiseur هنا و climatiseur هنا. في كل chambre فيها climatiseur، chauffage central، كل شيء، كل شيء يمشي. وكوزينه كاينه؟ كاين كل شيء. كاين. كوزينه كاين. مازال ما شفناش كوزينه. لا، لا، Sanitaire. هاي كاين. نضربوا. دوك شوفوها. خلاص عمي نعمان. خلاص دوك هكذا مازال تشوف عندنا الكوزينة، عندنا la plaque، عندنا كل شيء مريقل. كل شيء. كوزين. كل شيء يمشي. تسمى ما ناكلوش برا، نطيبوا هنا. والو، كل شيء كل شيء. ما طيبش برا، طلع. حاجة طيب برا والو. ال sanitaire برك وين؟ كاين sanitaire، Sanitaire. أروح. ال sanitaire وهنا كل شيء حاجه. عمي نعمان، هذه F2؟ هذه F2. قاعد les F2 ولا فيها اللي F4 اللي F2، F3، F4 و la terrasse. الله فيها يبارك. ثاني فيها. معليش، les F2 كاع ستوديو. كي بعضاهم، حنا ماذا بينا نزيدو نشوفوا F4، بالك الناس كاين اللي يجيو عائلة حنا نشوفوهم وسهل. ان شاء الله. نقدروا نضربوا طله. نروح نروح. وهذه عمي نعمان هذه F3 ولا؟ هذه F3 هنا. الله يبارك. عندنا هذه F3 هنا، فيها ثلاث بنات، فيها climatiseur، فيها toutes options، تلفزيون، كل شيء. مهما درنا ومهما غلطنا تحن الكبدة وتسامحنا. نعمان، هذا استوديو؟ استوديو هذا فيه اربع بلايص، فيه كل شيء، تلفزيون، climatiseur، chambre كبيره، يعتبر chambre كبيرة. ولا تيراس تبع عليه؟ كبيرة la terrasse، الله يبارك. عندنا ال sanitaire هنا، عنده la cuisine، عنده كل شيء. هاي داخل la cuisine هنا. عمي نعمان. نعم. ودوكا هادو هام اللي راهم جايين ان شاء الله، على الاسعار دوك مازال الاسعار، شحال نقولوا لهم راك تكري فيها الليلة؟ الاسعار تاعنا تتراوح من 500 حتى 800. تسمى كل وحده والسومه والوحدة تاعها. والسومه تاعها. كيما دوك ال F2 500. Voilà. تطلع على الاخر. 600 la terrasse هذه، 600 تقعد ال F4. ال F4 800 ولا F3 700. D'accord، دوكا هذه مختصة غير العائلات. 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 غير العائلات برك اللي يسكنوا عندنا حنا، ما كاينش اللي يدخل عندنا واحد بر العائلة ما يدخلش. عائلات ولازم ال carnet famille Voilà، وكذا وكلش. لا، كل شيء، كل شيء. بارك الله فيك. مرحبا. بارك الله فيك. الله امين. يسلمك. امان، يعطيك الصحة على الله هذا يسلمك. الاستقبال، وحنا ماذا بينا كما يقولوا نوريو الناس هذه اللي حابين يعقبوا vacances هكذا ديار ان وكل شاء شيء. الله يا خويا. voilà مشاهدي الكرام، voilà الا كان عجبتكم الدار، يعني ما شاء الله، انا والله غير كي دخلت ارتحت، ماشي زعما كيف وجه مول الدار. واش راح نقول لكم، اللي حاب يتصل مع عمي نعمان الارقام راه مع الشاشه. عطله سعيدة وربي يحفظكم. هما الناس وربي راهم يعرفوها، الجماعة بزاف اللي يسكنوا بزاف. اذا كاينه كاينه لالوف يعرفوا. les clients كاين اللي يروح يعاود يولي. المهم الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. هذه voilà إن شاء عطله الله. سعيدة وربي يبارك هاي فيكم. ان شاء الله، فيك على ربي خويا إن شاء الله. حسين، الله يهنيك. بارك الله فيك العزيز. الله. قم بها رجل. هنا ريقل ريقل ريقل.